السلام عليكم. هنعمل النهاردة الراعي الرسمي للسحور في رمضان في أي بيت مصري. طبق الفول طبعا ده لازم على السحور كده، بيسد معانا وبيخلينا نستحمل شوية الصيام في رمضان. مفيش أي بيت مصري بيخلو من طبق الفول في رمضان. بس اعملوا لي بقى لايك فضلا واشتركوا في القناة، وهنعمل مع بعض أحلى طبق فول ممكن تدوقوه. طيب في البداية كده احنا بنختار الفولة ازاي. احنا بنجيب الفول البلدي، ما بنجيبش الحباية. في فول بلدي الحباية بتاعته صغيرة قوي كده، وكمان في فول غامق. لا احنا هنجيب الحباية الوسط الكبيرة، مش الكبيرة قوي يعني الوسط، وبتكون لونها فاتح. تمام، علشان يستوي معانا كده ويبقى لونه فاتح. هنقي الفول كويس ونغسله، واحنا بنغسله كده هنحط عليه شوية مية. والفولة اللي نلاقيها بتعوم على الوش دي يا ريت نشيلها لانها بتكون فاضية. تمام، ملهاش اي لازمة يعني. هنقلبه كويس كده، والفولة اللي نلاقيها بتعوم على الوش كده بنشيلها. تمام. بعد كده هنجيب مية مغلية وننقعه فيها، او من السخان يعني زي ما تحبي، المهم انها تكون مية سخنة. انا جبت شوية مية كده من السخان، بس طبعا مش على قد كمية الفول يعني. لو انتي كمية الفول عندك بتاخد مثلا نص الحلة، فاملي الحلة مية، لان هو هيتضاعف حجمه لما يقعد في المية شوية. المية السخنة طبعا هتساعد معانا في ان هو يتنقع بسرعة، وحبيته تنفش كده وتبقى حلوة. انا نقعته حوالي 15 ساعة. في خلال ال15 ساعة ديت غيرت المية حوالي 3 مرات. تمام. في كل مرة كنت بصفي المية وبحط مية سخنة. الفول يا جماعة ما بيتحطلوش اي مية ساقعة ولا من الحنفية، بتكون يا غالية المية او بتكون من السخان. تمام. نديله تقليبة كده علشان لو في حباية تطلع على الوش ولا حاجة. بعد كده هنغطي عليه وننساه بقى. تمام. يبقى انا نقعته حوالي 15 ساعة، وده كان شكله بعد ال15 ساعة. ما شاء الله الحباية نفشت واللون فتح، لاني كنت بغير المية زي ما قلت لكم، مش بسيب المية نفسها. اللون فتح اكتر من الاول، وما شاء الله الحباية بقت جميلة جدا، مفيش القشرة بتاعتها مش مكرمشة ولا اي حاجة. تمام. شوفوا شكل الحباية جميل جدا ويفتح النفس. هنسويه النهاردة بقى في الحلة، مش في الفوالة ولا في اللي هي قدرة الفول يعني. الكمية اللي انا بعملها ديت كيلو. هبدأ اشيله بقى من الحلة اللي انا نقعها فيها، واحطه في الحلة اللي هسوي فيها دي. علشان ما نضطرش ان احنا ننقله في حلة تانية، فياريت نختار حلة تكون كبيرة لان لسه الحجم هيزيد. تمام كده. ما بحطش بقى اي اضافات غير الفول المدشوش والعدس زي ما انتم شايفين. الفول المدشوش او الفول المفصص ده اللي هو بتاع الطعمية. انا حطيت على الكيلو الفول حوالي 8 كيلو فول مدشوش. تمام، اللي هو ربع كيلو قسمته نصين يعني. والعدس نفس الكمية برضو. تمام كده. ما بحطوش تحت، او ما بقلبش علشان العدس والفول ما ينزلوش تحت في قاع الحلة كده فيتحرقوا مني، لاني مش هقلب الفول وهسيبه فترة كبيرة على النار من غير ما افتح عليه. فعلشان كده، علشان ايه ما يتحرقش مني، فبحطه في النص. تمام. بشيل كده بايدي من الحلة علشان لو كان في مية في اخر الحلة ولا حاجة ما تنزلش، اللي هي مية النقع. تمام، عشان يبقى فول نضيف كده وحلو. تمام كده. ليمونة بقى، وبنعصرها عليه كده. انا استخدمت ليمونة كبيرة حجمها كبير يعني. لو الليمون اللي عندك صغير تقدري تحطي 2. هشيل نص الليمونة كده من البذر بتاعها، بعصرها وبحط القشر معاها. مفيش مشكلة، هنستفاد منه برضو. تمام. الليمونة دي هتخلي لك لون الفول فاتح، ومش هيسود منك ولا هيغمق ابدا. ولا بحط بقى بصل ولا توم ولا طماطم ولا كركم ولا كاري ولا اي حاجة من الكلام ده خالص، وهنشوف النتيجة مع بعض. تمام كده.
زي ما قلنا الفول مش بيتحط له اي ميه ساقعه خالص. فانا في الوقت ده كنت بغلي ميه على البوتاجاز لاني محتاجه ميه كبيره، كميه كبيره يعني مره واحده. يعني الكاتل مش هيكفيها يعني. ديت ميه مغليه، غليتها كويس وحطيتها هيت على الفول. وطبعا بحط كميه ميه كبيره مره واحده علشان ما اضطرش ازود ميه تاني في النص. ولو احتجت ان انا ازود ميه بزودها ميه مغليه. تمام، ما بزودش ميه ساقعه على الفول خالص يا جماعه علشان ما يسمرش منك. يبقى كل اللي انا ضفته الفول المدشوش والعدس والليمونه، ما ضفتش اي اضافات تانية خالص. بعد كده هجيب الورق الفويل او القصدير او الالومنيوم زي ما بتسموه. هنحبك بيه كده على الحله. تمام، بنقفله كويس كده، يعني بنحول الحلة لحلة ضغط علشان نحتفظ بالبخار كده يسويلنا الفول في وقت اسرع، ما نضطرش بقى نعلق عليه على النار 7 ساعات و8 ساعات والارقام اللي بنسمعها دي. تمام، هنرفعه بقى على نار هادية كده شمعة. المية اصلا بتاعتنا مغلية فمش هنحتاج، يعني ممكن تخليها وسط كده لحد ما يغلي بتاع دقيقتين مثلا وبعدين توطي. انا عن نفسي ما عملتش كده، يعني خليتها يا دوب النار شامعة كده. شوفوا ما شاء الله، ده بعد ساعتين كانت ايه، ما شاء الله جميلة جدا. اديته بس تقليبة كده. تمام، شوفوا ما شاء الله الفولة استوت من جوه، بس لسه القشرة محتاجة كمان شوية. وما شاء الله المية مكفية خالص، مش محتاجة اي اضافات. لكن انا بصراحة كنت ضفت لها حوالي نص كوباية او كوباية شاي صغيرة. غليت المية وحطيت حوالي كوباية شاي صغيرة، وصورتها برضو هوريها لكم دلوقتي. تمام كده، يعني ما بنحاولش إن هو يدخل له هوا كتير، يعني كل ما تفتحي ثواني كده وتغطي تاني بالفويل وبالغطا. هنا بقى وقت ما كنت بزود كوباية المية اللي قلتلكوا عليها، خلوا بالكوا بقى وانتوا بتشيلوا الفويل عشان البخار وهو طالع يعني لسعني بصراحة كذا مرة فخلوا بالكوا. دي مش مليانة على فكرة، دي كان فيها شوية صغيرين كده يا دوب، بس كوباية شاي صغيرة، وكانت ممكن يكمل من غيرها بس انا حطيتها احتياطي بس علشان ما كنتش عايزة افتح عليه تاني بقى. ف يعني احتياطي. تمام، هقفل بقى كويس كده وسبته بعدها حوالي ساعتين. انا مدة التسوية كلها خدت حوالي 4 ساعات. تمام، ولا 6 ساعات ولا 8 ساعات ولا الحاجات اللي بنسمعها دي. الفويل بصراحة كان ضاغط البخار جوه وكان عامل شغل جامد يعني. تمام كده، شوفوا لونه ما شاء الله، اللهم بارك، فاتح جدا. يعني بجد لو جربتوا الطريقة دي هتعتمدوها ومش هتعملوا الفول المدمس بأي طريقة تانية غير كده. شايفين لونه ما شاء الله تحفة. شوفوا ولا غمق ولا اي حاجة، تحفة تحفة جدا ما شاء الله. تمام، هنا كان خلاص تقريبا استوى كده، فيعني انا غطيت عليه بصراحة وسبته حوالي بتاع ربع ساعة او 10 دقايق. يعني هو مدة التسوية كلها خدت مني حوالي 4 ساعات، مش اكتر من كده. تمام، انا في الوقت ده بقى كنت غطيت عليه وسبته حوالي 10 دقايق كده وطفيت. تمام، طفيت بقى النار بعدها بحوالي 10 دقايق وسبته لما برد خالص خالص. شوفوا ما شاء الله كان لونه حلو وجميل جدا بجد. استنيت بقى انا لما برد خالص، وشوفوا ما شاء الله كان مستوي خالص من جوه والقشرة بتاعته دايبة خالص جميلة، وفي نفس الوقت متماسك كده، ما هواش مهروس. تمام، جبت بقى اكياس من اللي هي اكياس التلاجة ديت بخزن فيها، وبدأت احط على قد الكمية اللي انا بستخدمها يوميا على السحور. بتحطي بقى يا دوب الطبق اللي انت هتحطيه ان هو يخلص على السحور، يعني بلاش بقى ان احنا نحط كمية كبيرة ويتبقى منها والكلام ده.
تمام. يا دوب حاجة بسيطة كده على قد الطبق، وهنقفله كويس كده ونعينه على طول في الفريزر، لان هو اصلا بارد يعني ما بنعبيهوش ايه سخن. تمام كده. ودي ما شاء الله كانت الكمية كلها. يا ريت لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك علشان القناة تكبر بيكم ان شاء الله. السلام عليكم.